خوتي وخواتاتي، السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير وباحسن الاحوال. كتشوفوا معايا الدار مقلوبه سفاهل عليها. هذه الدار اللي تحولت ليها. صراحه الدار زوينه، ولكن بزاف الحوايج ما هزاتهمش ليا. بزاف الحوايج ما جاونيش. المهم الصالون ما جانيش في التفريشه، بقاو ليا الكوانات. الصالون ديالي اللي كان قبل كان كبر منهم وما جانيش. وحتى هاد الفراش اللي موالفه كنديرو نورمالمون في بيت الجلوس. انا خديت البيت ديال الجلوس هو الكبير شويه، خديته درتو هو بيت نعاس ديالي، وبيت نعاس اللي نورمالمون هو بيت نعاس درتو بيت الدراري. والفراش اللي كان عندي ديال اللي كنديرو في بيت الجلوس درتو في المراح، ولكن جاني ناقص شويه. جا السداد رجاو كبر من المراح ونقصت السداري. دابا حاليا نحطو في بيت الدراري حتى نشوف شنو غندير فيه. راه هما هذا كيف ما كتشوفوا. المهم الدار زويونه، واخا سفليه مضويه ومع فيها لاكور كبير والشراجم اللي على برا. يعني المهم الدار مضويه صراحه، وبقى نقيه، بقى نقيه، بقى زوينه. ايوا المهم نتوما كتشوفوا الفوضى نايضه في الدار. ما عرفتش منين غنبدا صراحه. ضغط. المهم خليت هادشي كامل لهنايا ودزت الكوزينه. الكوزينه هي الروينه الكبيره. صراحه والله حتى كتخلع. انا بعدا فاش كنكون خارجه الخدمه كنجي كندخل الكوزينه كتبان لي مرونه، كنعاود نخرج. ودابا غادا نبدا بالثلاجه هي الاولى باش نحيد داكشي اللي كيدار فيها. صراحه مكرفسه الثلاجه. انا ما بقيتش قربت للدار تقريبا مني بديت عرفت راسي غنرحل، وبديت كنجمع في الحوايج، وليت غير كندوز تدويزه خفيفه وصافي. ودابا غادا نغسل الثلاجه. وسميتو دنيا اختي قسمت انا وياها المهمه. هي مشات للمان ديال الدجاج ديال البديع وداك الشيء غادا تغسلو. قالت لي باش ما يبقاش تقدر تهرس لينا شي حاجه. بدات به هو الاول، غتغسلو تحيدو تخليه تسقطر باش نديروه في البلاكار. وانا قلت لها غادا نغسل الثلاجه حيت ولات حالت هاد الثلاجه ما نعاودش ليكم. لقيتها مكرفسه، عاودتها كامله بجافيل والبرودوي ديال الماعن. عاودتها كامله غسلتها، حكيتها مزيان باش نستف فيها داكشي ديالها، حيت هو محطوط داكشي زايد مبرزط ليا الوقت في الكوزينه. الا جمعتي فيها داكشي ديالها المهم غادا تطرف لك شويه الدنيا. الا لاحظتوا راني لابسه غير البيجامه ديال راجلي. صراحه ما بقيت عارفه لا حوايجي لا حوايج ولا حوايج الدراري، كلشي مرون وكلشي مجموع في بلاستيكات وفي صيكان وداكشي. وليت كنجبد شي بلاستيكه اللي لقيتها قدامي كنلبسها وصافي. كلشي صراحه الرحيل مشكله والله العظيم. الا لا اله الا الله محمد رسول الله، زعما حسن عوان اللي زعما كيرحل ديما. دعوا معايا البنات نستقر في شي بلاصه. انا راه فيا واحد الفيس خاصني كل مره نتحول. الله يصاوب صافي. والله الا كيولي بحال المرض. ولكن صراحه كل مره كيخرج ليا شي بلان في شي دار، يا اما كنلقى يا اما مشكل في الجيران، يا اما كنلقى الدار ما كتعجبنيش ما كتهزش ليا الحوايج، يا اما كنلقى هكا مالين الدار اصلا اللي كارين لك. المهم ما كاينش مع متفاهم ولا شي حاجه. المهم ضروري كتلقى شي مشكل، يعني ماشي كنخلط وكنخرج هذه. اولا بحال هاد المره دابا لقيت المشكل ديال البعد بالنسبه للخدمه والمدرسه ديال الدراري. انا حولت الدراري قريب ليا الخدمه، ودابا نيت حاليا حتى الدار اللي كريت حتى المدرسه ديال الدراري. يعني نبقى نديهم غير على رجليهم وداكشي بلا ما نبقى الطوموبيل غادا جايه بالطوموبيل. حتى هي صراحه راه كتمحن شويه، وانا الايامات ولا كيضرني ظهري مع الطوموبيل ما بقيتش كنقدر نسوق بزاف. اللهم نديهم على رجليا. المهم دابا البنات ساليت، حكيتها مزيان قلت لي اللي جا كرمتها كانت ولات حالتها ما نعاودش ليكم. دابا كنشف فيها وباش نرجع ليها من بعد ما داك البياس ديالها والطاجيرات وداكشي حكيتهم في لاكور وحطيتهم يتسخطروا. جيت كنزيف فيها باش نرجع ليها داكشي كامل ديالها.
هذه اي اختي بنتوني اختي شافتني فيا الجوع وداكشي، خدات الخبز وبدات دارت لي الطون في الخبز وداكشي وقالت لي طاطا كولي. راه تخيلوا معايا من الفطور ديالي ديال الصباح وخرجت حتى 4 من الخدمه ومازال ما كليت والو. شفت الخبز بحال ما عرفتش شفت. بداو كيضحكوا عليا، كناكل بلا ما زعما بلا ما نحس براسي شنو كندير. صراحه جاني الجوع بزاف. المهم دوني اختي غسلات مسكينه كاع المعانات ديال الهكا ديال البديع وديال الدجاج وداكشي، ودارت الزيوفه فوق لورنيت وداكشي وكفاتهم. قالت لي راه غيتسقطروا زعما كاملين عاد نزيفوهم ونردوهم. جمعت كلشي تقريبا اللي عندي، الماعن اللي عندي ديال بحال هكا الزلايف والطباصل والكيسان وداكشي، كلشي غسلاتو صراحه نقاتهم وحطاتهم هنا يتسقطروا. دارت معايا في الصراحه مسكينه مزيان، خلات عندها الصباغ في الدار حتى هي كتصبغ في الكوزينه وداكشي، وخلات مسكينه الصباغه والروينه وتا هي جامعه زعما الفراش وداكشي، وجات عندي تعاونني. تسناني حتى خرجت من الخدمه وجات عندي. راكم عارفين انا مع ضيق الوقت ما بين الخدمه والدار وداكشي صعيب الحال باش نكمل كلشي بوحدي، وعاد الدخول المدرسي وداكشي كلشي مرون. ما نعاودش لكم لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم دابا جبت داكشي ستفتو في الثليجه، الطاجرات ديال الزاج وداكشي. هي رجعت كتشعل مبقاتش الصراحه. والله يا سيدي لا زعما النقاره رحمه ونعمه من عند الله. ولات بحال جديده نقيه كتشعل. صافي دابا راه كملت تقريبا ثالثه الثليجه، خاصني غير نوجد داكشي اللي غنحطو فيها بحال هكا الخضره وداكشي اللي كندير فيها ونقرعيه الماء وداكشي ديال التموين، حيت بزاف الحوايج انا كنديرهم في الثلاجه باش ما يخسروش ليا. حتى داك ايبلي وداكشي حتى هو كنديرو في الثلاجه باش ما كيخسر، ما كيدير البوكوز ما حتى شي حاجه، حتى هو كيبقى ليا مزيان. المهم دابا راه دزت باش نغسل السوبيرات ديال البلاستيك كاملين ديال الثلاجه. اما غسلتهم كاملين وحطيتهم يتسقطروا. من موراها جيت نشفتهم درت لهم الفوطه وكنشف فيهم، وغادا نستف فيهم الخضيره ديالي. باقا ما تقديش الصراحه، غير داكشي اللي باقي عندي قبل من اللي باقي عندي ملي كنت في الدار لهي. هاد السوبيرات البنات راه زوينين، راه عندي اكثر من 3 سنين هادي ما خسروا ما حتى شي حاجه، ما تهرسوا ليا ما والو صراحه زويونين وكيجمعوا الخضيره ما كتخسر ما حتى شي حاجه. وما احسن من هذوك الشبكات اللي كيتحطوا في الثلاجه كتبقى الخضره عريانه، انا ما كيعجبونيش. الخضره كتبغي تغطى باش ما تلواش لك وتخسر لك. كنديرهم كنسد عليهم كيبقاو ليا حتى اسبوع حتى اكثر من اسبوع، يعني حتى كتسالي ليا الخضره ما كتخسر ليا لا خضره لا حتى شي حاجه. العكس ديال الشبيكات بحال مثلا ملي كنخلي شي حاجه في الشبكه ولا داك دغيا كتلوى دغيا كتخسر ليا. انا حتى البطاطا كنديرها في الثلاجه، حيت كاين اللي ما كيديرش البطاطا في الثلاجه، كاين اللي شفتهم كيديروهم في البالكو ولا في الكوزينه في الشبكات اللي كيتحطوا في الكوزينه ديال الخضره وداكشي. انا كلشي كنخشيه في الثلاجه الا البصله هي اللي ما كنخشيهاش في الثلاجه، كنحطها في لاكور ولا البالكو ولا شي حاجه. صافي هذا ما كان. ودابا راني كنشف فيهم وغادا ندير فيهم الخضيره ديالي باش نردهم للثلاجه. وعاد غنتهنى شتي ملي كتكملي الثلاجه وكتكملي المعانات كتحطيهم فيهم في بلاصتهم، عاد كيبدا يتنقص عليك الرحيل شويه. دابا بقى لي غير داكشي ديال البلاستيك، الماعن ديال البلاستيك وداكشي غادا نغسلهم تما نحطهم يتسقطروا نبيتهم يتسقطروا، وغنمشي نتكا ليا واحد شويه راني صباحه خدامه. المهم نخليهم يتسقطروا تما حتى نجي لهم مع الربعه ثاني من مورا الخدمه، وعاد نبدا ثاني. عندي تقريبا يوميا هذا الاسبوع انا ملي كنجي مع الربعه كنبدا ثاني في التماره حتى نصاصات الليل عاد كنسالي. المهم راك الرحيل البنات راه واعر بزاف والله. زعما اللي استقرات في شي بلاصه وارتاحت فيها وعجباتها ما تبقاش تحول، لا بالنسبه للناس اللي كارين ولا بالنسبه للناس اللي شارين. اللي شاري الله يزيدو واللي كاري الله يعطيه. الله يجيب لي ان شاء الله ما احسن. نتمنى لكل واحد الخير وبنادم عايش سوا كاري سوا شاري بحال. المهم كلشي كتخلصو بفلوسك، كلشي زعما يعني كاري راه تاني كاري بفلوسك، شاري راك شاري بفلوسك. ما زعما ماشي حقا لا هذا كاري ولا هذا شاري، بحال
الحمد لله اللهم لك الحمد. اللي ما عندوش الله يزيدو، اللي عنده الله يزيدو، اللي ما عندوش الله يعطيه، الله يوفر ليه، والله يوجد ليه ان شاء الله بالتوفيق للجميع. صراحه انايا كان يعني في استطاعتي ناخد هكا دار بالكريدي وداكشي، ولكن ما نكذبش عليكم ما كنقدرش على الربا. ما نقدرش. انا عندي وليدات صغيورين وعاد مرادين، وراكم عارفين توام كتكون معاهم معاناه. الحمد لله. يعني هذيك الربا يا ربي كتخرج في الواحد، وكتخرج له في وليداته، كتخرج يا اما كتخرج لك في مشاكل، يا اما المهم كتخرج في ديك الربا وصافي. انا ما نكذب عليكم ما قدرتش عليها. الحمد لله قانع بداكشي اللي قسم لي الله، عايشين ما عندناش وما خاصناش وبخير ولله الحمد. يعني ما محتاجين حتى شي حاجه، الحمد لله مرتاحين. داكشي علاش ما قلت غدا غنجبد عليا الصداع، نجبد عليا الحرب نيت مع سيدي ربي. ما كاينلاش الحمد لله. احنا قانعين بداكشي اللي قسم الله، والنهار اللي غيكتب احنا غناخذو ان شاء الله دار. انا عندي داري في خارج المدينه، هي اللي كنت اصلا مفرشاها وداكشي علاش انا عندي الفراش دابا بقى ليا. اما كنت كاريه زعما من الاول ما غاداش نفرش، يعني غنبقى الحوايج ديال الكرا وصافي، تبقى ديري غير بونجات خفاف وداكشي على ود الكرا. ولكن في الاول كنت انا سكنت في داري في خارج على المدينه وفرشتها كامله. ودابا مني كريت لقيت مشكل، الدار جاتني بعيده، داري جاتني بعيده على الوليدات ولا المدرسه، وكنفيقهم الصباح بكري وداكشي كاينه الطراجي باش نوصل للمدرسه وباش نوصل للخدمه صافي. وانا نخلي الدار تمايا كريتها حتى انايا، وكريت حدا المدرسه وحدا الخدمه باش ما نكرفش ولادي حتى هما. والحمد لله ولله الحمد. والنهار اللي غيسهل الله راه غنديروا الدار الثاني حدا الخدمانيت. الله يجيب لينا. المهم كثرت عليكم والله هضره بزاف غير بديت كنتحدث معاكم. المهم دابا راني استفدت الخضيره ديالي في السوبيرات، ودرت السوبيرات في الثليليجه. راكم شفتوني ما كثرتش السوبيرات بزاف، المهم درت غير على حسب انا عندي بزاف السوبيرات من هادو. كنت واخده 12 سوبيره على الثلاجه. ودرت غير هادو كافيين على حسب الخضره اللي عندي. ودابا من بعد ما نشفوا المعينات زيفتهم ودرتهم استفتهم في البلاكار. هنايا هاد البلاصه درت فيها غير السوبيرات الكبار ديال الحريره ولا صوب وداكشي والزلايف ديالهم. وهنايا درت كاع المعينات اللي عندي بيضين بحال هكا بلاطوات ديال الحلوى وداكشي، طبيصلات طويجنات، هذوك الطبيصلات الصغار اللي كديري فيهم ملاحات وداكشي، لي طاس القهوه، هذوك المولات اللي دايرين هذوك مولات ديال الفران. المهم جبت هنا كلشي داكشي اللي بيض ودرتو في بلاكار واحد. صراحه البلاكارات فنيين كبارين ومتيسعين ومخيرين. انا اكثر حاجه عجبتني في الدار هي الكوزينه. على قبل الكوزينه انا خديت الدار. وهنايا تاني درت داكشي ديال الزلايف. كاين زلايف كبار بزلايف ديالهم صغار، ديروا لي سالاد وداكشي والقراعيط الماء. والمهم داكشي ديال الزاج راه كتحطيه في البلاكار وكيبقى يبان لك اتساع. البلاكارات كبار زوينين صراحه، كيبقى يبان لك راه غير خاويين. المهم كاع داك المعانات ديالي هزهم ليا. هنايا درت كاع الكيسان، هنا الفوق درت الكيسان ديال المناضه وديال العصير وداكشي. وهنايا لتحت درت الكيسان ديال الاتاي وداكشي والمول. وهاد البلاطوات كنت حاطه هاد البلاطوات في الصالون بالحق، ودابا درتهم حيت الصالون اصلا جاني صغير، ما هش ليا الفراش ديالي وداكشي. المهم حطيتهم هنايا حتى نشوف ليهم شي بلايصه. وهنايا درت في هذا البلاكار درت كاع الماء داكشي هنايا اللي كنشقى بهم. هادشي اللي كنشقى به ومازال هنايا باقي ما عمرتوش، مازال واحد الكرطونه ديال الماعن. وهنا درت الطباصل الكبار ما كنستعملهمش بزاف، درتهم هنا الفوق. شوف هاد البريري مسكين بقى فيه يتهرس ليه القفاله ديالو، داك الباب ديالو تهرس ليه داك. كنحماق على داك البراد انايا، هو اللي كنعمر فيه لراسي. كيجي فن فيه اتاي. المهم ودابا في هاد الجهه درت كاع داكشي ديال الالومنيوم، حكيت البريردات والترموسات وداكشي والمجيمعات المقيرجات. المهم كاع داكشي اللي كاين هنايا حكيتو. مازال حتى هو مازال باقي خص بريمه وداكشي باقي ما درتوش كسرونات، باقي داكشي ما حكيتوش بالجيكس عفوا، مازال ما حكيتوش حتى هو. غنزيدهم نحطهم تما هنايا.
المهم الحمد لله ولله الحمد تهز ليا كل شيء. في الاول الدار اللي كنت قبل كنت مكرفصه من ناحيه البلاكارات، كانوا صغيورين وداكشي، تكرفست وما بقيتش لقيت فين نحط الماعن، وكان عندي شحال من حاجه حيدتها عطيتها في سبيل الله. ودابا عاد ملي جيتو حطيت هادو هنايا ولا كيبان لي بحال عندي شويه ديال الماعن. انا ولا كيجيب لي الله خاصني مازال ما صراحه البلاكارات فنيين كبارين بزاف، وكيف الفوق كيف التحت، يعني التحت باقا ما درت فيه حتى شي حاجه، غندير فيه غير داكشي الطحين وداكشي. المهم هادشي كنت ديجا المعالق والماس والفورشيطات وداكشي كنت رقدتهم في جافيل، درتهم في البانيو رقدتهم في جافيل مزيان تنحيد كاع داكشي اللي فيهم. ومن بعد جبدتهم غسلتهم وكرمتهم مزيان وحطيتهم انا يتسقطروا. غنخليهم يتسقطروا هنايا وغادا نمشي ننعس، حيت راه دابا الوقيته اللي كنصور فيها انا راه تقريبا شي الوحده ديال الليل. ونخليهم يتسقطروا حتى الغدا ان شاء الله ملي نجي من الخدمه، وغادا نردهم بلاصتهم. هادشي جاني كثير بزاف غنخليه غير باش كنخدم، وشي الاخر كاملين غنجمعهم في واحد السويبيره ونخشيهم في البلاكار. وهادو المعينات ديال البلاستيك وداكشي حتى ما غسلتهم حطيتهم يتسقطروا. وحكيت معايا هاد ديال البريصه ديال لي ساندويتش وداكشي، حكيتها حتى هي وحطيتها هنا باش تسقطر، حيت واخا راني دوزت ليها الماء ما عرفتش واش تبقى خدامه ولا لا. المهم البنات انا غنمشي نعس. السلام عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم بزاف كنموت عليكم. وما تنسونيش البنات بلي جيم، واللي مازال ما تابوناش تابونا معايا وفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالي. خليكم هاد الساعه، تهلاو ليا في ريوسكم.